عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حصة أخرى اللي هي التتمة ديال الحصة الأولى، باش أننا نخرجوا هذا التمرين هذا اللي خرجها من بزاف ديال التلامذ. دونك غادي نبداو على بركة الله في الحساب وما إلى ذلك، يعني كاع الحوايج الضرورية والمهمة اللي غادي تخصنا باش نجبدوا لي كوردوني ونكالكولو لا سيرفاس ان شاء الله ديال هاد البوليغون. دونك اول حاجه غادي نبداو بها هو الكالكول دي زونغل. دونك نحاولوا نعطيوهم اسماء ماشي باش ما يتلفوش لينا. هادو هكا دي زونغل، وكل وحده نعطيوها اسم خاص بها. مثلا جي ما كتبانش راك حنيت الفا 1 الفا 2 الفا 3 الفا 4 الفا 5 الفا 6 اي الفا 7. اول حاجه غادي نبداو بها هو الكالكول ديال لي زونغل. فهمتي؟ كالكول ديال لي زونغل يعني شحال فيهم، كيفاش الطريقه، يعني كل حاجه مفصله بطبيعه الحال. كيف ما كتعرفوا كيف ما شفنا من قبل لا ميثود باش انني كنحسب لي زونغل، فهي طريقه سهله وبسيطه وما فيهاش غرام ديال العناء، اللي هي ليكستريميتي موان لوريجين. كيف ما كنشوف انا مثلا بغيت نكالكولي الفا 1 c'est-à-dire lecture d'extrémité moins lecture d'origine. هادشي شنو كيعطيني؟ ان الفا 1 ايغال ليكتور ديكستريميتي هي اش؟ هي ليكتور في واحد موان ليكتور في بي. واضح؟ انا دابا شوف بديت بلي زونغل، ولكني مازال ما ذكرتش شي حاجه سميتها لي كوردوني وكذا والمسائل. خصني حتى نضبط بعض الحوايج الاساسيه. عاد ديك الساعه ملي نحتاج لي كوردوني ديك الساعه غادي نقول انا خصني ندير هادي وندير هادي وندير هادي. واضح؟ داكشي انا يعني بالعاني ما ذكرتش شي حاجه سميتها لي كوردوني دابا. مزيان. دونك الفا 1 ايغال شحال فيها؟ فيها 48 فاصلة 35 ناقص صفر. هذا كيعطي ان الفا 1 ايغال 48.539 غراد. واضح؟ هادشي بالنسبه للالفا 1. دابا نمشيو للالفا 2. نمشيو للالفا 2. الفا 2 ايغال ليكتور ديكستريميتي موان ليكتور دوريجين. شنو بتعطيني؟ الفا 1 بتعطيني ليكتور ليكتور في 2 موان ليكتور في 1. هاد المسائل كنظن لا داعي باش انني نعاود نتعمق في الشرح ديالها، حيت نورمالمون كنا شفناها بشرح مبسط ومفصل، يعني وقوفا عند جميع المسائل. فهمتي؟ وقوفا عند جميع المسائل، ويعني ما بقاش فيها الاشكال كنظن. هادو مسائل دابا راه ولات من البديهيات عندكم، يعني فهمتي؟ يعني اي واحد دابا سوا في بروميير اني سوا في دوزيام اني، يعني هادو ولاو عندهم البديهيات بحال واحد زائد واحد، يعني باينه وضوح الشمس. دونك اشنا هما لي ديريكسيون اللي كيشكلوا لينا الفا 2؟ هما لا ديريكسيون 2 و 1. دونك هنا اللي شفنا الاولانيه هي ال 1، هنا اللي شفنا الثانيه هي 2. دونك خصني ندير 2 موان 1 ونكمل. دونك الفا 2 ايغال ليكتور في 2 شحال فيها؟ 157 فاصلة 33 واحد ناقص ليكتور في الان هي 48 فاصلة 35. هنا غادي نديرو الفا 2 ايغال ونجبدو اللحليمه ديالنا. اللحليمه هي 157.331 ناقص 48.539 عطاتينا سيتي 108
تجيني 108 فاصلة 792 غرات، ياك؟ ها هي الثانية حتى هي، ها هي. دونك نمشيو لألفا 3. ألفا 3 إيكال lecture d'extrémité moins lecture d'origine. ألفا 1 هي اش؟ لا، ألفا 3 ماشي ألفا 1. ألفا 3 واضح. دونك ألفا 3 شنو هما لي ديريكسيون اللي كيشكلوها هو الديريكسيون 2 و 3، ياك؟ ديريكسيون 2 و 3. يعني غادي نديرو اين هو ليكستريميتي هو ليكتور في 3 موان ليكتور في 2، ياك؟ يعني ألفا 3 إيكال شحال ليكتور في 3 هي 207 ناقص 0.70 ناقص ليكتور في 2 هي 157.331 إيكال ألفا 3. نشوفو شحال كتسوى. متسويش دونك نجبدو حاليا 207.070 ناقص 157.331 49 فيها 49.739. شنو هي الخضر والأورانج؟ الناس القمر يشوفوك. دونك نمشيو لألفا سميتو، نمشيو لألفا 4 إيكال ألفا 4 لا ديريكسيون اللي كتشكلها هي لا ديريكسيون 3 ولا ديريكسيون 4. دونك بغيت ندير ليكتور ديكستريميتي موان ليكتور دوريجين إيكال عندنا ألفا 4 إيكال لا ليكتور 4 ياك؟ لا ليكتور 4 موان لا ليكتور 3. هنا ألفا 4 إيكال شحال في لا ليكتور 4 298 فاصلة 256 ناقص ليكتور 3 هي 207.070 ياك؟ 0.70 وهنا بغات تعطيني أن ألفا 4 إيكال ونحسبو 298.256 ناقص 207.070 هادشي هذا بغيعطينا 91,186 91,186 غرات. كنعمس باقي لينا 3 ديال لي زونغل. هادشي ساهل، هادشي ما فيه شيء فهمتي، ما فيه شيء. دونك ألفا 5 إيكال ليكتور ديكستريميتي موان ليكتور دوريجين. هنا بغات تعطيني أن ألفا 5 تعطيني ليكتور 5 ياك موان ليكتور في 4. دونك عندنا ألفا 5 إيكال شحال ليكتور في 5 345 فاصلة 889 ناقص ألفا 4 298.256 يعني ألفا 5 إيكال. ونجبدو حليمة وحليمة خدمي معنا الله يستر عليك وبارك بالله.
فاصلة 809 ناقص 298 فاصلة 256 هي 47 فاصلة 633. هنا الثاني شي زوين، شي حلو الحلوات، شي زين. دوك باقي لينا 6 و 7. نحاولوا اننا نديروهم هنايا. الفا 6 ايكال ديال ليكتور 6 موان ليكتور في 5. تعطينا الفا 6 ايكال شحال ليكتور 6 370 فاصلة 848 ناقص ليكتور في 5 هي 345 فاصلة 889. تعطينا الفا 6 هنا بتكون عندي 370 فاصلة 848 ناقص 345 فاصلة 889 هي 24 959. 24 959 شتي هادشي جا مزاحم، هادشي جاء مزاحما. باقي لنا وحده نصبرو معاها. درنا نديرو بحمر. دونك الفا 7 اللي هي الاخيره ليكتور 7 موان ليكتور في بي ياك هي 7 الفا 7 ايكال ليكتور في 7 شحال فيها؟ لا الفا 7 ليكتور في بي موان ليكتور في 6 ليكتور في بي موان ليكتور في 6 ليكتور في بي هي 0 ناقص 6 هي شحال فيها 370 فاصلة. قلنا حنايا بي الفوقانية هي باش غادي نخدمو، فهمتي؟ بي الفوقانية باش غادي نخدمو، ماشي نخدمو بهاديك 004 70 848 دونك عندنا الفا 7 اشنو بغات تعطينا عدد سالب ياك، تعطينا عدد سالب. دونك هاد ناقص 370 فاصلة 848 نزيدو على 400 بغات تعطينا سيدي 29 200 تعطينا 29 152. فهمتي؟ هادي هي الطريقه باش غادي نحسبوا لي زونغل ديالنا. فهمتي؟ باش في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نجبدوا القضيه ديال لي كوردوني وديال الجيزمون، كيفاش نكالكوليو كل واحد بوحدو. واضح؟ دونك الى ذلك الحين يستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.